هلا والله شباب، اليوم عندنا لعبة جي تي اي سان اندرياس. وشباب بس لعبت والله مهمة واحدة بس لأن ما أقدر أخليها، ما قدرت أسوي كمان المهمة بس والله هاي سويتها. لا تنسوا لايك واشتراك ويا كنتوا تجي كالعادة لايك. زين هاي كم يا حلقة؟ ما أدري، رابعة ثالثة ثانية ما أدري أي حلقة، يمكن 5 يمكن 4 أو 5. المهم ما علينا. يوم أول شيء أقولكم أشياء. هي ما مدينة كبيرة، يقولون في مطار حربي، يقولون في منطقة بها مطار حربي، ما أدري هنا يقولون في مطار حربي، بس إحنا يوم ما رحلتنا مطار الحربي، يوم رحلة شنو المطار، يوم رحلة ننتقل لمدينة جديدة، من هالمدينة إلى المدينة ديك تأشر عليها. ويوم رحلتنا بس هي هذه، ونشوفكم بعض الأشياء. يوم رحلتنا نسافر مدينة، طبعا هاي سيارتي جديدة فرقنا اليوم. We got a whole lot of rolling going on. Playback FM, Forthright MC, and listen to any other kind of music out under mind control of Vinewood. I'm checking things, man. اسم هذا كثير مش ما أقطعكم فيديو حتى نسولف شوي. Yeah, Los Santos police just want to wreck it. طبعا شو اسمه، Due respects to everybody out there fighting the power. especially all the أنا ترى كل شوي أجل مقطع البي وجهي، قلتكم تنزله ما بنزله، أنا جيت وتنزله هو ما قاعد تيقظ شوي صبروا شوي، أنا متأخر Forthright MC, hope أنا توقعت ما تنزل هذاك المقطع بعدين ما تعرفون القصة. وين طريق؟ طبعا تعجبها جي تي اي سان اندرياس لايك شوف شوي كيف وصلنا المطار. Only people holding a valid pilot's license may enter. اسحب عليهم شباب، رابطك يسحب عليهم، اسحب عليهم وخر ما الطريق خلاص والله شو رحنا الطريق على ده، كنت أدري كم كيف نفوز؟ أقول أنا ما أدري إحنا نجيب مكان زين نسويها أبصياتي رجع أحسن ما في أفضل يدي كذا نزل السيارة تصعد فوقها، والله ما يثبت يا أخي، من وين نفوتنا يا أخي؟ Attention, y'all. You have no idea what you're missing. I know you're gonna like this flavor. Do yourself a favor. Sit down and listen. It's PE. كيف الطريق؟
شيل التأشير. نحن نبطل نطلع حاليا. يا توتي جيمز كيف هنفوز؟ لقينا حل. What the fuck's name are you doing? بس ندخل عليك خلاص. لا قصة يعني. فيك ما فيك. رجال الشرطة الغبية تاج أطلع من هنا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف انجرب الطيارة اسافر بيها. سيارة او الطيارة قصدي. صعب مرة. لا امشي. بس روح لا تموت. الله يوم ولا رحنا على الرحلة. شباب بعدين من الدرب شباب اليوم وش رحلتنا؟ ايش رايكم نروح منطقة رهيبة؟ جيب لي منطقة. المنطقة هي محتاج المنطقة اللي هي هذا البحر. والله مرة عاجبني نروح. والله عجبني اروح البحر لان هم ابي يحوكم. طيارة انفجر علينا خلصي. شباب نكون نركب على طيارة جديدة حتى نفجرها مرتدة. مو شباب ما ادري نروح نسافر ولا نروح الساعة. اذا تتوقع نسافر. ننطلق بالبحر جزيرة. لا تخرج. طيارتنا لا تغرق.
يا ساتر. هذا صارت نص البحر. يا أخي نمشي بالبحر نستكشف. هابي الله يستر مشيتي. سمك. الله شو السمك الرهيب هذا. الله سمكة. والله سمك رهيب. والله عجبني السمك مرة. هاي ليش خايف من القلب؟ قرش ياكلنا يا أخي. شو الرحلة المكان هذا؟ رحلة مرعبة. بس ما أدري ليش فيه قرش. العالم حقده. من هنا خرج مدينة البحر. يا ليلى قد جاء إشاركم. روح لمطار الحرب. هلا شيء غريب هذاك. وش هذي؟ والله قاعدين أشياء غريبة مرة. والله ما أدري إيش الأشياء هذه. هذا إيش يسمونه؟ والله نسيت اسمه. هذا الكهرب أتوقع كان يسوونه. ما أدري إيش قاعد يسوونه. يلا بسميه سمكة تنتل. لا سمكة الكهربائية سميه. ما أدري إيش اسمه كان. لا اسمه سمكة الكهربائية. والله قاعدين نستكشف ما أدري. كل الرحلات يبي جي تي سان أندرياس. شوف أنتي يستكشف المدينة الثامنة. البحور شوفوا يعني البحر. شوفوا شوفتكم فيه. تم أشياء كثيرة. ايش فيه؟ والله شيء غريب. ايش تاكلاتكم دي؟ قرش؟ لا قرش ولا. شوفوا بالخريطة صارت قطرة مجموعة ولد. شوفوها تنزل. صارت سكين حقتي قطرة الماء. شوفوها بالخريطة. تنزل بالماء المسقط. شو جسمي؟ أعوذ بالله شو ذاك؟ والله قاعد أشوف أشياء كثير بالبحر. شو ذاك؟ سلحفاة؟ سلحفاة ذيك. والله قاعد أشوف أشياء كثيرة بالبحر مرة. بحر جميل بصراحة. بحر جميل لكن في أشياء مرة حلوة. في أشياء وسخة مرة. والله البحر بطريقة عشان ما عجبني. ليش كذا لونه؟ ليش لونه أخضر؟ ليش وسخ البحر؟ ليش وسخ؟ فيك يوم توتي هيك انت قاعد تعرف تحكي كيف؟ لا خلاص يعني تحكي. والله اني ماشي. والشمس اوف يا الشمس. شمس البحيرة. شوفوا الاجواء رهيبة. تمام بالبحر قاعد طالع شمس رهيبة. هذا احمر الشمس عاجتنا. او ماي جاد والله الجو رهيب. جريكة بعد غروب. جو الغروب جريكة انت كلش قريب. بتحس نفسك بدأت الشمس صدق قريب. قاعدة تغرب. قاعدة تروحين يا شمس. كأنها بلوكات ماينكرافت. لا تغرب الشمس. اتحمل الله. الله خير.
اوه خايفة اشوف البحر. بس استكشف البحر يعني الجميل. لا هذا والله ما في شيء. احنا استكشفنا الاشياء اللي شفناها طبعا. استمتع بالبحر يعني حقي بحجمه. أعوذ بالله. خلاص نسوي هذا. الله لا لا لا. في اطلع يا حبيب. Oh my god. كذا السمكة الكهربائية سوى احنا. الله جبل قرش. كيف يا توتي جيمس قرش يطير. لا ما يا سلام أجواء رهيبة هذه. شباب أتوقع نختم هنا. إن شاء الله عجبكم مقطع. لا تنسوا لايك شير. اوكي لا تنسوا اللايك والاشتراك كالعادة. لايك شباب لايك اشتراك. شباب ليش ما توصلون 100,000 مشترك؟ يلا عشان سي جاي كم لازم نوصل على مقطع؟ 3 لايك. كم مشتركين لازم يشتركون؟ 100,000. يلا شباب انا مو سي جاي. يلا انا مو سي جاي. لايك ويبي. يلا اتوقع نختم دي. اذا عجبكم مقطع لا تفاجئ. اشوفكم على خير. مع السلامة. سي جاي قول مع السلامة.